تحوشون جواي. تبا لك ولأمثالك. دبلع يلا، صاير معرق. بس صبر علي، انا من النوع العصبي، اعطيك لو واحد افشه تفليش. ايش قلنا لك؟ هسه انقرصت. ايش فيك وجه الدبس؟ حركة بار مني. ابو زياد، شلونك عيوني؟ اسوى راسك، امر، خدمه؟ سلامتك عين ابو زياد، بس حبيت اسلم عليك. الله يسلمك، الزحله. حاطه دباسية ومنتظرني على الدرج، شو بلع؟ حركة البارمينا. ابو علي. مشاكل ما اريد اسوي، قوة هي. لا لا، ابو علي. هذا العشيرة كلها متجمعة وداعيت له، بس وين تروح من عندي؟ جاي يسوي. من اقول العشيرة كلها داعيت له ما حد يصدقني. سعد خالي. ميت هلا العزيز. اقول لك العزيز تداق علي. داق باي. ها حبيبي، ها قدامك بسالك.